هواي جماهير سوري، كلش هواي جماهير سوري. خطية اعلام اوزباكستان ما حد ياخذها. هاي هنا يوزعون اعلام اوزباكستان ولا واحد ياخذ. مباراة سوريا واوزباكستان باستاد جاسم بن حمد. بعد ساعة. باقي اثنين زيادة صح؟ زين شو خليتي؟ والله لا دايم يا غالي. حبيبي طيب شو اخبارك؟ امورك؟ شنو توقعاتك مباراة سوريا واوزبكستان؟ توقعاتي مباراة سوريا واوزبكستان، اوزبكستان 1-0. 1-0 لان المنتخب الاوزبكي قوي. ها؟ المنتخب الاوزبكي كلش قوي، بس الجماهير السورية هواي. هواي، اعتقد ان شاء الله يعني بلكت الله الجماهير تصير بصالح المنتخب. والله اتمنى. اتمنى ان شاء الله، كل احنا نتمنى سوريا. أكيد. بس مباراة قوية. اكيد. حبيبي صهيب. حبيبي شكرا. الله يحفظك. 90 100 واحد شافك. شلون صهيب؟ لعبة اوزباكستان وسوريا. باع مال عمر السومة كلش حلوة حمودي. سيوفي لقاء صحفي. صاحبي ويا صاحبي. سواء. قبل الملعب عايز توقعات الماتش. جو حلو ومباريات جميلة. شنو رايك بالافتتاحيه استاذ صهيب؟ الافتتاحيه شيء جميل، يعني تعبر عن ثقافات. ماذا توقعاتك لمباراة اليوم؟ اخواننا السوريين مع الاوزباكستان. والله مباراة صعبة للسوريين، يعني ان شاء الله. صهيب ايه اسمه صهيب الولد. اسوي لقاء وياك. حبيبي شلونك؟ توقعاتك؟ مباراة سوريا مباراة صعبة على الفريق. انت مش سوري انت. انا عراقي جاي اشجع المنتخب السوري، بس مباراة صعبة على الفريق السوري. الاوزبكي فريق متمرس، فريق مضبوط، وكتنتش مدرب عنيد، مدرب متحفظ، يعني صعبة. اتمناها سوريا بس اتوقعها 1-0 اوزبكي. ايوه والله. انت عارف المدرب ده كويس. انا عارف، ايه انا عارف كتنش مدرب عنيد ما يفتح الملعب. طيب لو في رسالة للكتنش، لانه قال حاجة على المنتخب العراقي. ايه انت متابع؟ احنا رسالة كتنش، انت مدرب منتخب عراقي قديم، المفروض ما تطلع من عندك هاي التصريحات. واحنا العراق تعرف العراق قدها وقدود ومتفوق كثير. ايه. بالتوفيق ان شاء الله لسوريا وللعراق. حبيبي يا طيب، ان شاء الله توفيق كل المنتخبات العربية. حبيبي حبيبي. هاي وين هسه هذا وين نجمع؟ اشياء قل له وين؟ قناة الكاس مباشر اسوي وياي لقاء ما طلعته. ما تلحق.